فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ما شاء الله. وإذا كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين والله خير وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليك بارك الله في صوتك. بارك الله ما شاء الله. كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق
بسم الله الرحمن الرحيم الله بارك الله فيك ما شاء الله اللهم زد فضيلة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم الله الله أكبر ما شاء الله